الله نرزق بالأبناء والبنات، ونجتهد في تربيتهم وتهيئة المعيشة اللازمة والطيبة لحياتهم. وما إن يكبروا ويظهر ريشهم يغادر العش الذي هم فيه، فلم يبقي لنا إلا الذكريات. فمهما كان سأبقى بالأخير أبو. لي ذكريات تذكرني بأني أبو، طول اشتياق وبعد حفه التعب. بني غابوا وهاموا في معيشتهم، وخلفوني وحيدا هدني الوصب. ما زلت أذكر أياما لنا سلفت فيها الهناء، كذاك السعد إن قربوا. كانوا صغارا وحب اللهو فطرتهم، بذات يوم على الأكتاف قد ركبوا. أصواتهم في زمان جد مزدجة، إن جئت للدار أشكو وأجلهم نصبوا. واليوم صمت فلا حس ولا خبر، كأنهم في فناء الدار ما وثبوا. الدار قفر فلا أصوات سمعت، والعين ترمق أينما ذهبوا. هنا أفاقوا، هنا ناموا، هنا قعدوا، هنا استراحوا لوقت بعدما تعبوا. هنا تراشقوا بالأحجار فانطلقت حصاة جهل بوسط الرأس إذ ندموا. ألملم الجرح أجري كي أعاقبهم، بلمحة العين للجيران قد هربوا. براءة الطفل تأتي في اعتذارهم، لا تزعلن أبي إذا ما غيرنا لعبوا. لو جئت ناو خروجا حال يقظتهم، هبوا إلي كذا للثوب قد جذبوا. لعودتي من دوامي ينتشوا طربا، فجلهم من زجاج الدار يرتقب. واليوم وحسرة أشكو الحنين لهم، أخال عهدا مضى بوجودهم كذب. أناثر الثوب والمسمار موقعه، أناظر الثوب والمسمار موقعه. كم ذات يوم لما في جيبه نهب، فالثوب يشكو حزينا مر فرقتهم. كم للوصول لجيبي علبة سحبوا، يا ليتهم مزقوا ثوبي ومحفظتي. لبعدهم أشتكي حزني وما ارتكبوا، لكني أدعو إله الكون يحفظهم. مهما قسوا سأبقى في الأخير أبو.